شفت 8. طيب تمام، في مواعيد تانية أحسن؟ ليه يا عم 12؟ حلو الميعاد، حلو 12 حلو، بس ممتاز حلو. بس أنا بقول لك يعني إذا كان في حاجة ده بقى يبقى التزام معاك. طيب عندك، لا نفسها يوم 8 نفس المواعيد. يوم 9 7 دي بقى اللي هو يوم إيه بقى؟ 7 ده هيكون يوم غالبا خميس، بس مش فاكر. 9 9 سبت. مش عايزين نبعد بقى، ما انا خلاص خلينا في 7. ماشي الرجعه بقى. اه يبقى كده يعني 7، يبقى الرجعه لو قلنا لو قلنا 20 يوم خليها رجعه 27. ماشي واحده 27. اه 27 اصل هي جايه فاضي، هي المشكله معايا وانا رايح. ده اللي ممكن اضيف لها 30 اللي انت عايز. اه ماشي، الموضوع مش ماشي ماشي. انا بقول لك الاوبشن وانت اختار. تعالى بقى في الرجعه سبتها كام يوم؟ اظبطها كده، كل مثلا 20 27 ترجع يعني. ايه فاضي ليه؟ ترجع 27 او 25. يبقى احنا كده قلنا يوم 7 خليها ترجع 25 مثلا. 27 خليها 25. انا هشوف لك في حاجه رخيصه ولا حاجه. فالروحه بقى مش مشكله بقى، مش طيب عايز برضه مثلا عايز 27 مثلا ولا 26؟ نبتدي من يوم كام؟ نبتدي من يوم 25. 25 26 27 28 طب نختار من الاول معلش. لازم نختار عندك 25 عندك معادين، عندك معاد كلهم زي بعض، عندك معادين. طب انت عايز تحمل في الرجعه؟ اه الرجعه دي بقى لازم شنطتين. طيب فيها شنطه، يبقى تحط لها كمان شنطه 30 درهم ولا اه خلاص. يبقى انت كده روحه جايه بسم الله ما شاء الله يعني 1300 اه لا لا مفيش يا معلم، مفيش اقل من 1300 كمان. لا يا راجل. طيب ده 1000 وشويه حاجه بسيطه زي العسل يا عم. قول 1100 تبقى نازل اه بس يعني. طب 100 100 دي حلوه دي.